أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأهلا بكم إخواننا الكرام. يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. النهاردة إن شاء الله موضوعنا هيكون عن عربيات مستعملة للبيع في مصر. معانا النهاردة مجموعة من العربيات، من عربية BYD وكمان تويوتا لاند كروزر وبعض العربيات الأخرى. ولكن قبل ما نتكلم على كل الأمور الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، لو حضرتك أول مرة بتشوفنا على القناة يا ريت تشترك في القناة وكمان تفعل زر الجرس علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربيات اللي معانا النهاردة، وكمان أسعار هذه العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية BYD موديل العربية 2015. العربية فابريكا بره وجوه ما عدا رفرف وباب. العربية فيها رخصة لمدة سنة مرور الجيزة. العربية فيها عداد شرعي 127,000 كيلو. العربية فيها جميع الكماليات. العربية مانيوال، ممكن البيع أو البدل. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية BYD موديل العربية 2015. سعر العربية 110,000 جنيه. سعر العربية 110,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 005 09 417. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 005 09 417. العربية رقم 2 اللي معانا النهاردة هي عربية فيات 128 موديل العربية 1983. العربية عملنا فيها سمكرة ودوكو. العربية بدون خدش. العربية أساسيات سليمة. العربية حوض وشنطة وقوايم ورقم الشاسيه فخدة وقايم. العربية موتور 1100 سي سي. العربية فيها فتيس 4 غيار. العربية فيها بطارية جديدة بالضمان. العربية فيها عفشة بحالة جيدة متجدد فيها أجزاء. كل العدادات والأنوار شغالة بدون أي مشاكل. العربية فيها فوانيس أمام جديدة. العربية فيها شكمان جديد. والعربية فيها طقم فبر كامل جديد. العربية فيها رخصة لمدة سنة باسم مالك العربية بدون توكيلات، مرور دمياط الجديدة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية فيات 128 موديل العربية 1983. سعر العربية 20,000 جنيه. سعر العربية 20,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 129 75 795. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 012 129 75 795. العربية رقم 3 اللي معانا النهاردة هي عربية تويوتا لاند كروزر موديل العربية 1996. العربية فابريكا بالكامل من الداخل، رشة بره نظافة فقط. العربية استعمال بيتي. العربية أعلى فئة. العربية فيها جميع الكماليات. العربية أوتوماتيك. العربية فيها فتحة سقف. العربية فيها صالون جلد. العربية فيها سخانات. العربية فيها تكييف ثلاجة. العربية فيها سنتر لوك. العربية فيها 7 مقاعد، واللي في الشنطة قابلين للتاني والتعديل والخلع والتركيب. العربية فيها DVD. العربية فيها مثبت سرعة. العربية حالة الموتور والفتيس والعفشة فوق الممتاز. العربية مش محتاجة أي مصاريف نهائي، والمعاينة خير دليل. العربية فيها كاوتش جديد. العربية فيها حامل استبن على الشنطة. العربية فيها شنوط سبور اوريجينال تويوتا. العربية لسه مرخصة لغاية سنة 2022، والسعر قابل للتفاوض البسيط ان شاء الله. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر تويوتا لاند كروزر موديل العربية 1996. سعر العربية 250,000 جنيه. سعر العربية 250,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 004 41 113. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 004 41 113. العربية رقم 4 اللي معانا النهاردة هي عربية شيفروليه لانوس موديل العربية 2014. العربية بدهان المصنع. العربية في حالة الزيرو تماما. العربية فيها عداد شرعي 92,000 كيلو. العربية جميع الصيانات معمولة
في التوكيل بشكل دوري. العربية جميع الكماليات، فامية على الرخصة، العربية فيها زجاج كهرباء، العربية فيها سنتر لوك وجهاز انذار، العربية فيها كاسة كينود، العربية فيها فوانيس شبورة، تعديل زينون، العربية فيها سنسور بارك، كاوتش جديد، كاوتش كامل جديد، العربية فيها بطارية جديدة، العربية مرور حدائق الأهرام، رخصة لنهاية 2020 بدون أي توكيلات. المعاينة إن شاء الله هتكون في الهرم. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه لانوس موديل عربية 2014. سعر العربية 116,000 جنيه. سعر العربية 116,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 101 90 170. للتواصل مع صاحب العربية على رقم 011 101 90 170. موضوعنا النهارده خلص. استنونا في مواضيع جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب، قناة عربيات. لو عجبك الفيديو واستفدت منه ما تبخلش علينا بلايك، وكمان تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.